مندفع له واحسب انه لي صديق، مندفع له كل اخلاص وحماسه، اثره الماخوذ في قلبه حريق، راس ذيل وكل ما منه نجاسة، الردي ما له على العليا طريق، لو تعلى رده لسفلاه راسه، الدروب وساع لا يمكن تضيق، دربكم يسهل على مثلي مداسه، ان حكينا نزعل اللي ما يطيق، والوضع يمكن يجي فيه التباسه، وان سكتنا والله انها ما تليق، تقرع بقلبي وانا فيني شراسة، لطمة العايل علينا ما تعيق، طبعنا والطبع ما فيه انتكاسه، المراجل تبغي حجاج طليق، والولد معروف مرجاعه لساسه، الكرامة مجد للرجل العريق، هي حياته دونها يلفظ انفاسه، والعرب ما عاد تفزع للغريق، النذاله عندهم صارت فراسه. عبد الله بن فالح العرجي.